بص يا ابني يا حبيبي، يا ابوي. هتجيب لي 3 جنيه فول نعم. محوج من القدرة. ماشي. 3 جنيه فول محور من القدرة. محور ايه؟ امال ايه؟ محوج من 3 جنيه فول محوج من القدرة. حاضر ماشي. 3 جنيه طعمية محورة من القدرة. محور ايه؟ امال ايه؟ طعمية بس، قول عايز طعمية بس. حاضر خلاص ماشي، طعمية بس. 3 جنيه بطاطس. بطاطس محورة من القدرة. يا عم الفول بس اللي محوج من القدرة، افتح مخك معاه بقى. اول حاجة اه ماشي. قول لي بقى كده هتجيب ايه؟ 3 جنيه فول اه محور من القدرة، طب 3 جنيه طعمية مش محور من القدرة، و3 جنيه بطاطس مش محور من القدرة. يا حبيب قلبي يا ابويا. يا بابا، يا ابويا. ب 3 جنيه فول محوج من القدرة، وب 3 جنيه طعمية بس، وب 3 جنيه بطاطس بس. حاضر ماشي. 3 جنيه فول محور من القدرة، و 3 جنيه طعمية بس، و 3 جنيه بطاطس بس. اه حاضر ماشي. يلا عشان عايز افطر، عايز انزل اروح الشغل. ماشي يا ابويا. يا جدعان ده امك كانت بتوحم على غباء ولا ايه؟ ابويا. جبت الفطار؟ خد. ايه اللي انت جايبه ده؟ جايب لي فول بس. انا رحت للراجل قلت له عايز 3 جنيه فول محوج التاني، قلت له عايز 3 جنيه طعمية بس و3 جنيه بطاطس بس، قال لي مفيش حاجة اسمها طعمية بس وبطاطس بس. طعمية بس ايه؟ طعمية بس وبطاطس بس. طعمية بس ايه وبطاطس بس ايه؟ يا ابويا. وانت قلت راجل بتاع المطعم كده؟ يا عم مش انت قلت طعمية بس وبطاطس بس، هو ما عندوش. يخرب بيت غباء اللي جاب. يا عم في ايه؟ يا ابني في حاجة اسمها طعمية بس وبطاطس بس. يا عم ما انت اللي قلت لي. يا رب انا عارف ان انا انزل الشغل مش هفطر النهارده. غور من وش دي جي عمرو حاحة.